Salam alaikum wa marhaba bikoum في واحد الحصة رقم 2 donc séance numéro 2 concernant la leçon la droite dans le plan. إذا هنا ici on a un exercice عندي واحد le point A les coordonnées ديالو هي 1 1 B 2 moins 1 U واحد الفيكتور les coordonnées ديالو 1 1 مزيان. إذا هنا la première question détermine l'équation cartésienne de la droite D. إلا قلنا هنا بين قوسين يعني la droite D passant par A et dirigée par U. إذا إلا بغينا نديرو الرموز غنديرو بغينا لا droite l'équation cartésienne de la droite D وهاد D شنو qui passe par A et de vecteur directeur ou bien vecteur dirigé U. اشنو كندير في الحقيقة عندي دو ميثود. لا ميثود الأولى اشنو كندير كنرسم هاد لا droite باغ اكزومبل ها لا droite D. مال هاد لا droite D passe par A هاهي passant par A كاين واحد لو بوين A زيد et dirigé par U يعني كاين واحد فيكتور ديريكتور ديالو ها هو نحطو هنا U مزيان. إذا هادي لا بروميير ميثود. دونك هنا شنو كندير توجور كنديرو سوا كنحط واحد لو بوين M في هاد لا droite مثلا نحطها هنايا سوا M X Y M de coordonnées x, y appartient à la droite D. إذا أول خطوة كنديرها هي هذه. إذا soit M x, y appartient à D. Donc إلا كان هذا لو بوين M appartient à la droite D. شنو غنقول على الفيكتور U مع الفيكتور AM؟ دونك شنو غنقول عليهم؟ ils sont collinéaires. Donc les deux vecteurs U et AM sont collinéaires. قلت لكم ديما هذه هي الطريقة sont collinéaires. وإلا كانوا هاد دو فيكتور sont collinéaires اشنو قلت لكم هذيك المرة على دو فيكتور sont collinéaires c'est-à-dire déterminant égal à 0. déterminant ديالهم بجوج ديال U مع ديال AM égal à 0. وغنحسب دابا ديتيرمينون وغندير هنا égal à 0 حيت قلنا لا كونديسيون هنا راه ديتيرمينون égal à 0. هنا كنحط لي كوردوني ديال هاد الفيكتور الاول U. شحال U عندي هي 1 1 غنحط هنا 1 1 ولي كوردوني ديال AM الا بغيت نحسب لي كوردوني مثلا ديال AB شنو قلنا ديك المره AB بغيت نحسب لي كوردوني كنديرو XB موان XA وبالنسبه لهذا بالنسبه لابسيس ولوردوني YB موان YA سيتادير هادي موان هادي. دونك غنديرو XM موان XA وشحال XM XM راه هي X دونك X موان XA شحال XA هي 1 وكنديرو YM موان YA YM ها YM هي Y موان YA هي 1. ومن بعد شنو كنديرو كنديرو هذا فوا هذا موان كنديرو فوا وكندير واحد الموان شنو غتولي عندي هي 1 فاكتور ديال Y موان 1 هاد الموان كنحطها باش ما ننساهاش 1 فاكتور ديال X موان 1 égal à 0. دونك هنا غنديرو ديفلوبمون هي Y موان 1 موان X موان هي بلس 1 égal à 0. كنسبقو توجور اللي في X هي موان X نتبعو اللي في Y بلس Y موان 1 بلس 1 هي 0 دونك مشات تحيدات إيكال 0. ديما ما كنبداش بموان خاصني نضرب كلشي في موان هي إكس موان إيكغيك إيكال 0. دونك هادي l'équation cartésienne de la droite D qui passe par A et dirigée par U. هادي la première méthode. Donc méthode numéro 1. دابا نمشيو للميثود 2. méthode 2 كاين اللي دار هاد الميثود كاين اللي دار هاد الاولى وكاين اللي دار الثانيه وكاين اللي دارهم بجوج. المهم باش ما تعلمتيهم مزيان. ميثود 2 شنو كنديرو l'équation cartésienne de la droite D s'écrit sous forme AX plus BY plus C égale à 0. donc هذه هي l'écriture ديال l'équation cartésienne de n'importe quelle droite. هذه اشنو عندنا هنايا خاصني نشوف فين هو الفيكتور ديريكتور هو هذا U. عندي U فيكتور ديريكتور ديالو هاد A سيتادير هاد A
هي 1. وهاد بي نعطيكم اكزومبل. عندي 2 اكس موان 3 ايكغيك بلس 1 ايكال 0. بغينا فيكتور ديريكتور ديال هاد لا دروات. اشنو كنديرو؟ كنديرو هاد الاول، كنديرو هاد الكوفيسيون اللي مع ايكغيك كوم لابسيس ديال في وكنقلبوا للاشاره يعني 3. وهذا كنحطوه كيما هو 2. اذا 3 1. اذا هنا شنو غنديرو؟ هنا ا ايكالا كومبيان؟ هنا ا ايكالا هنا ا ايكالا موان 3 قلبنا له الاشاره. اذا هاد ا شنو هو؟ هي 1. غنقلبوا الاشاره غنحطو مع بي. دونك هنا بي اون ا ايكالا 1 اي بي ايكالا موان 1. دونك هذا موان بي يعني بي ايكالا موان 1. وهذا هو ا كنحطو كيما هو. اشنو غتولي هاد ليكواسيون كارتيزيان؟ غتولي هي 1 اكس سيتادير اكس بلس بي، قلنا بي هي موان 1 دونك موان ايكغيك بلس سي ايكالا 0. خاصنا دابا نلقاو سي. كيفاش غنلقاو سي؟ غناخدو واحد لو بوين اللي كاين في هاد لا دروات. قلنا ا دي باس باغ ا. هنا ا ابارتيان à la droite دي. اش كيعني؟ سيتادير كو هاد لي كوردوني ديال ا كيحقق لنا هاد المعادله. غنعوضو هنايا اكس ب 1 و y ب 1. هي 1 moins 1 plus c égale à 0. 1 moins 1 هي 0. donc c égale à 0. d'où l'équation cartésienne ديال d هي ax اللي هي x هادي moins y plus 0 يعني بلا ما نكتبوها égale à 0. donc هادي méthode numéro 2. غنمشيو دابا لا كيسيون نيميرو 2. قبل ما نمشيو لا كيسيون نيميرو 2 انا كنفضل هاد لا ميثود كلها ولا ميثود اللي كتعجبو. انا كتعجبني هاد لا ميثود هادي نتبعها. دونك بور لا دوزيام كيسيون عندنا سوا دلتا. اشنو هي الدلتا هادي؟ سي اون دروات حيت هي اونتر بارونتيز. هادي اشنو هاد ليكريتور هادي؟ هي لا ريبريزونطاسيون بارامتريك ديال لا دروات دلتا. مزيان. بويسك هادي لا ريبريزونطاسيون بارامتريك ديال دلتا يعني هنا ممكن نجبد واحد الفيكتور ديريكتور ديال هاد دلتا. فيكتور ديريكتور ديال هاد دلتا هو لي كوفيسيون ديال تي. شحال هنا الكوفيسيون ديال تي؟ هي 1. وشحال الكوفيسيون هنا ديال تي؟ هي 1. سيتادير الفيكتور ديريكتور ديال دلتا هنايا عنده لي كوردوني 1 1. La question C démontrer que delta est parallèle à D. نشرح لكم بعدا هاد لا كيسيون اش كتعني باراليل. عندي مثلا واحد لا دروات دي، عندي واحد الفيكتور ديريكتور نسميه U. وإلا كان هاد دلتا باغ اكزومبل باراليل هاد دي، هاد دلتا تا هو عنده واحد الفيكتور ديريكتور نسميه في. إذا بغيت نبين أن كو دي et delta sont parallèles. D مع delta sont parallèles. كلهم عندهم لي فيكتور ديريكتور ديالهم. اشنو هي لا ناتور ديال لا بوزيسيون غولاتيف ديال هاد لي دو فيكتور؟ يعني هما كولينيير. وباش يكونوا كولينيير خاص ديتيرمينون ايكال زيرو. نعاود، باش يكونوا هاد لي دو دروات باراليل خاص هاد لي دو فيكتور يكونوا كولينيير. وباش هاد لي دو فيكتور يكونوا كولينيير خاص ديتيرمينون ايكال زيرو. قلنا إلا كان ديتيرمينون ديال U مع V إيكال زيرو، اش كيعني هادشي هذا؟ يعني أن D إي باراليل أ دلتا تو سامبلومون. اشنو غندير؟ أول خطوة غندير هي غنحسب ديتيرمينون ديال U مع V. قلنا U شحال لي كوردوني ديال U؟ 1 1. وشنو هي U؟ U هي فيكتور ديريجي ديال D ولا فيكتور ديريكتور دو دي. اذا عندنا فيكتور ديريكتور ديال دي. هاد دي هذا عندنا فيكتور ديريكتور ديالو اللي هو اي. عندني لي كوردوني ديالو. غنمشي لدلتا نقلب على فيكتور ديريكتور ديالو اي في نسميها في. ها لا ضغط دلتا شحال فيكتور ديريكتور ديالو؟ قلنا لك كناخذوا لي كوفيسيون ديال تي. اشنو تي هنايا؟ 1 وهنا تي مع 1 يعني تا هي 1 1. اش غندير هنايا؟ فيكتور ديريكتور دو دلتا.
مزيان. عندي فيكتور ديريكتور ديال دي، عندي فيكتور ديريكتور ديال دي اللي هو 1 1، وعندي فيكتور ديريكتور ديال في 1 1. غنحسب لهم ديتيرمينون. الا لقيت ديتيرمينون ايكال 0، سيتادير هاد لي دو فيكتور سون كولينيير، دو هاد لي دو دروات سون باراليل. هي لا كيستيون. الا لقيت déterminants différents de 0, c'est-à-dire U, V ne sont pas collinières, c'est-à-dire les deux droites ne sont pas parallèles. هما قالوا لي راه parallèle. إذا خاص déterminant خاص نلقاه égal à 0. Déterminant ديال U V égal. ما غاديش ندير égal à 0، خاصني نحسب شحال خاصني نلقى في الآخر. دونك عندي لي كوردوني ديال U، ها هي U 1 1، كنحط هنا 1 هنا 1. وهاد في الثانيه كنحط لي كوردوني ديالها شحال هي 1 1، وغنحسب كندير دائما لا مولتيبليكاسيون. موان 1 فوا 1 هي 1، موان 1 فوا 1 هي 1، 1 موان 1 ايكال 0. دونك U et V sont، دابا لقينا ديتيرمينون ايكال 0. شنو نقولوا على U مع V؟ سون كولينيير. لي دو فيكتور سون كولينيير، دو اش غنقول على هاد لي دو دروات؟ دي اي باراليل ا دلتا تو سامبلومون. نمروا لا كيستيون نيميرو 3 ou bien numéro 3. oui. Donc la question numéro 3 soit D prime. هذه شنو هي؟ l'équation cartésienne ديال l'équation cartésienne de la droite D prime. Alors la question c'est déterminer un vecteur directeur de D prime. Donc il est عندي la représentation paramétrique يمكن نجبد منه فيكتور ديريكتور. كيفاش؟ كناخدو غير لي كوفيسيون ديال هاد تي. هنا 1 هادو هما فيكتور ديريكتور. ولكن الا عندي ليكواسيون كارتيزيان ديال واحد لا دروات وبغيت نجبد الفيكتور ديريكتور ديال لي كوردوني ديال الفيكتور ديريكتور، سهله. شنو هي؟ غندير نسميها مثلا، كان عندي هادي ديال دي سميناها يو، ديال دلتا سميناها في، هادي غنسميها دوبل في باش ما يكونش عندي نفس لو نون بالنسبه للفيكتور ديريكتور. اش كندير؟ كناخذ هذا الثاني هذا اللي مع ايكغيك كنقلب له الاشاره كنكون هو الاول، يعني 4، وهذا الاول كيكون هنايا 1. دونك هادو هما لي كوردوني ديال فيكتور. دونك هذا فيكتور ديريكتور دو دي بريم. صافي. اذا كناخذ هنايا هي موان بي ا، ها هي بي هي موان 4. غنشرح لكم هنايا. عندي هي 1 و بي هي موان 4. هنا كنحطو هنا موان بي. شحال بي؟ موان 4. اذا موان بي هي موان هي 4. وهنا كنحطو ا بالضبط. مثلا عندي 3 اكس موان 10 ايكغيك بلس 3 بلس 31 ايكال 0. هنا فيكتور ديريكتور ديال هذه نسميها مثلا ما عرفت اس. كنديرو هنايا هاد موان بي كنحطوه هنا بي شحال؟ موان 10. اذا هي موان بي هي 10 وكنحطوه هنا 3. دونك بحال كنجيب هذا لهنا كنضربو في موان 1 وهذا كنحطو كيما هو. Donc passons à la question suivante. La question nous dit démontrer que delta et d' sont 50 en un point C. شنو هي 50؟ يعني بحال هكا، يعني السكوب. مثلا هنايا نديرو دي بريم وهنا دلتا، اذا كيتقاطعوا في واحد لو بوين هنا سي. بغيت نبين هاد القضيه هادي بلي راه ils sont 50. واخا خاصني فيكتور ديريكتور ديال دلتا. شحال فيكتور ديريكتور ديال دلتا فيكتور ديريكتور ديالو ها هي في فيكتور دو دلتا، ها هي في. خاصني فيكتور ديريكتور ديال دي بريم، ها هي دوبل في 4 1 فيكتور ديريكتور دو دي بريم، ها هي. باش تفهموا اشنو كنديرو في بريم. السؤال هادو قلنا ils sont 50. اش غنقول على فيكتور ديريكتور ديالهم بجوج؟ واش هما سون كولينيير؟ لا ils ne sont pas collinéaires. اذا كيفاش غنبين بانهم ils ne sont pas collinéaires؟ déterminant. donc déterminant الا كان égal à 0 c'est-à-dire les deux vecteurs sont collinéaires، يعني les deux droites sont parallèles. ولكن الا كان déterminant différent de 0
يعني هادو ils ne sont pas collinéaires يعني les deux droites sont 50. إذا غنحسب دابا ديتيرمينون ديال في مع دبل في خاص نلقاها ديفيرون دو زيرو باش هادو يكونوا 50. إذا غنحسب ديتيرمينون ديال في. شنو هي في؟ هي فيكتور ديريكتور ديال دلتا. ودبل في وشنو هي دبل في؟ هي فيكتور ديريكتور ديال دي بريم. نحسب هذه اشنو غتعطي ديال في. شحال عندنا في؟ 1 1 1. وشحال ديال دبل في؟ هي 4 1 4 1. ونحسب 1 فوا 1 هي 1 موان 1 فوا 4 هي 4 ايكال كومبيان موان 3 ديفيرون دو زيرو. مزيان. اشنو لقينا على ديتيرمينون ديفيرون دو زيرو؟ دونك V et W ne sont pas collinéaires. كون كانوا كولينيير غيكونوا هاد لي دو دغوات باراليل بحال هنايا. هنا راه ils sont باراليل. هنا دي جو بونس دي مع دلتا هذا U عنده الفيكتور ديريكتور ديالو U وهذا في. هنا ملي حسبنا هنا ديتيرمين نلقاوهم ايكال زيرو. سيتادير هاد لي دو فيكتور سون كولينيير دو هاد لي دو دغوات سون باراليل. هنا لا العكس. خاص هاد ديتيرمينون ديال هاد لي دو فيكتور خاص تكون ديفيرون دي زيرو باش يكونوا هاد لي دو دغوات 50. دونك قلنا في اي دبل في ne sont pas collinéaires d'où delta et des primes 150. On sait, on a un point C. هنا قلنا باراليل يعني ما كاينش واحد لو بوين دانترسيكسيون بيناتهم. هنا il se coupe فاش فواحد لو بوين اللي هو سي. و اي بوين عندنا في لو بلان هنا لو بلان اي بوين عندنا في لو بلان راه عنده لي كوردوني ديالو اللي هما اكس و ايغريك يعني لابسيس اي لوردوني. وقيلا هذاك هي لا كيسيون سويفونت يعني غنحددو لي كوردوني ديال لو بوين سي. غنشوفو لا كيسيون نيميرو سي هي هذه ديتيرميني لي كوردوني دو بوين سي. اذا هذه قلنا لا سيونس نيميرو 2. نورمالمون راه كاينه واحد لا سيونس نيميرو 1 اللي فيها شي حوايج اللي هما ديفيرون على سيونس نيميرو 2. اذا حاولت انا في هاد لا سيونس هادي باش نزيد نعطيكم شي حاجه اللي هي ما كايناش في لا سيونس نيميرو 1 يعني باش نوعوا لي كيسيون باش لا كيسيون اللي تحطها تكونوا ديجا عارفين تجاوبوا عليها مزيان. اذا قلنا هنايا ديتيرميني لي كوردوني ديال لو بوين سي. شكون هو هاد لو بوين سي؟ لو بوين سي هو واحد لو بوين دانترسيكسيون اونتر لا دروات دلتا كما قلنا اي لا دروات دي بريم. بغينا هاد لي كوردوني ديال هاد لو بوين سي اشنو غنستعمل؟ اذا بويسك لو بوين سي est un point d'intersection entre la droite delta et la droite des primes يعني غناخدو لي دوني ديال هاد جوج. خاصني لي دوني ديال دلتا اشنو كنعرف على دلتا وشنو كنعرف على لا دروات دي بريم. انا حاولت باش نقل لكم هاد المعطيات هنايا نحاول نحطهم هنايا باش نخدموا عليهم يعني في لي كيسيون اللي من بعد. دونك اشنو قلنا غنحتاجو دلتا. ها هي دلتا. اشنو كنعرفوا على دلتا؟ لا ريبريزونطاسيون بارامتريك. واخا وشنو كنعرفوا على دي بريم؟ ليكواسيون كارتيزيان. اذا من خلال هاد لي دو دوني ديال دلتا وديال دي بريم غيمكن لي نجبد لي كوردوني ديال لو بوين سي اللي هو لو بوين دانترسيكسيون اونتر سي دو دروات لا. مزيان. دابا عندي هنا لا ريبريزونطاسيون بارامتريك اشنو فيها؟ اكس ايكال تي و ايغريك ايكال تي موان 3. وشنو كاين في دي بريم؟ اكس و ايغريك. اذا هاد اكس اللي هي تي غنعوضها هنايا. هاد اكس هادي غنعوضها باش بالتي. وهاد ايغريك باش غنعوضها عندي هنا ايغريك ايكال تي موان 3. اذا هاد ايغريك غنعوضها بالتي موان 3. نعاود نديرها اون اوتر كولور. هاد اكس هادي غنعوضها باش عندي هنا اكس ايكال تي غنعوضها بالتي. وهاد ايغريك شحال ايغريك هي تي موان 3. اذا غنعوض وغتكون عندي واحد ليكواسيون فيه واحد المجهول اللي هو تي. اشنو غندير؟ هاد اكس غندير في بلاصه تي موان 4 فاكتور. اشنو هي ايغريك؟ ايغريك هي تي موان 3 وغندير هنا بلس 3 ايغال 0. سيتادير اون ا رومبلاسي اكس
y par leur valeur d'après la représentation paramétrique de la droite delta. غتولي عندي ايكواسيون اللي مجهول واحد اللي هو تي. غنلقى تي. شتي ملي غنلقاو تي غنلقى تي غنجي غنعوض هنايا تي وغنلقى اكس ايكغيك. هذوك هما لي كوردوني ديال هاد السي. سي هنايا كنقلب على اكس و ايكغيك. دونك غندير تي موان 4 تي بلس 12 بلس تي ايكال 0. هنا تي موان 4 تي هي موان 3 تي بلس 12 بلس 3 هي بلس 15 ايكال 0. موان 3 تي ايكال موان 15. دونك اشنو غتولي تي؟ تي ايكال موان 15 سور موان 3. اذا تي ايكال 5. احنا لقينا تي. ملي كنلقاو تي غنجيو لهنايا غنعوض هاد تي ب 5 وغنعوض هاد تي ب 5 وغنحسب اكس و ايكغيك. دونك لي كوردوني ديال لو بوين سي غندير هنا سي ما غنديرش اونتر بارونتيز. حيت درت اونتر بارونتيز راه كيعني ضغط. نو غندير غير سي لو بوين سي. لي كوردوني ديالو اكس ايكالا اكس. قلنا اكس ايكالا تي وشحال تي هي 5 مزيان و ايكغيك ايكالا شحال هي تي موان 3. تي قلنا هي 5 موان 3. الوغ لي كوردوني ديال لو بوين سي هي 5 وهنا 5 موان 3 هي 2. اي فوالا لي كوردوني ديال لو بوين سي. هادي كنستعملوا هاد الطريقه دائما الا عندي لا ريبريزونطاسيون بارامتريك و ليكواسيون كارتيزيان. اما الا عندي ليكواسيون كارتيزيان مع ليكواسيون كارتيزيان هادو واقيلا درناهم واقيلا في لا سيونس نيميرو 1. دابا لو بوين دانترسيكسيون الا كان عندي ايكواسيون كارتيزيان ديال واحد لدروات مع لا ريبريزونطاسيون بارامتريك دي نوتر دروات. Passons à la question suivante. بالنسبة لا question numéro 4, soit E un point tel que ABCE est un parallélogramme. هو parallélogramme عندي A B C E est un parallélogramme. La question détermine les coordonnées du point E. Pardon, هنا E A B C E A B C E. بغينا هاد لي كوردوني ديال لو بوين E شحال؟ واش كنعرف لي كوردوني ديال A؟ وي. ديال B وي. ديال C وي. خاصني ديال E. هادي درتها العام اللي فات. الا كان عندي باراليلوغرام سيتادير لي فيكتور AB et EC sont égaux. AE et BC sont égaux. دونك الا كان هذا باراليلوغرام اش كيعني؟ دونك AB فيكتور AB égale vecteur EC. علاش؟ Parce qu'ils ont la même direction, c'est-à-dire ils sont parallèles, le même sens. غادي كلشي لهاد الجهه كلهم غادي لهاد الجهه. ولا بغيت ندير بي ا ايكال سي او راه صحيح. خاص يكون عندهم نفس ديريكسيون c'est-à-dire parallèle يعني خاص يكونوا كولينيير وخاص يكون عندي نفس لو سونس بجوج بهم غاديين ادغوات وخاص يكون نفس لا ديستانس ا بي ايكال لا ديستانس او سي c'est-à-dire نفس لا نورم. دونك عندي ا بي ايكال او سي. باش نلقاو لي كوردوني ديال لو بوين او خاص بعدا يكونوا عندي ديجا لي كوردوني ديال هاد لي 3 بوين ا بي سي. عندي ا عندي بي والسي راه عندي ها هي يلا لقيتها. ولكن الا عندك هاد السي خطا هاد الاخرى غيكون خطا. دونك حيت هنا كاين واحد لا ليزون بين هاد لي دو كيستيون. اشنو غندير ملي كتكون عندي فيكتور ا بي ايكال فيكتور او سي سيتادير هنايا لابسيس ديال الفيكتور ا بي ايكال لابسيس ديال فيكتور او سي و لوردوني ديال فيكتور ا بي ايكال لوردوني ديال فيكتور او سي. اول حاجه خاصنا نحسبوا لي كوردوني ديال ا بي ونحسبوا لي كوردوني ديال او سي. نحسبوا لي كوردوني ديال ا بي. شنو القاعده؟ اكس بي موان اكس ا شي درتوه ديجا وهنا غنديرو ايكغيك بي موان ايكغيك ا. دابا غنعوض ا بي شحال اكس بي ها هي بي اكس ديالها 2 هاد موان غنحطها شحال اكس ا هي 1 ايكغيك بي شحال ها بي ها ايكغيك ديالها موان 1 موان ايكغيك ا ها ايكغيك ديالها هي 1. دونك ا بي 2 موان 1 هي 1 موان 1 موان 1 هي موان 2.
ها هما لي كوردوني ديال ا بي. مزيان، لقينا دابا لي كوردوني ديال الفيكتور ا بي. غنحسب لي كوردوني ديال الفيكتور او سي غنديرو هي اكس سي موان اكس او قاعده، وهنا غنديرو ايكغيك سي موان ايكغيك او، وغنعوض او سي شحال اكس سي. اكس سي ها هي 5 موان اكس او هو الكوني اللي كنقلب عليه، ايكغيك سي ها السي ها ايكغيك ديالها 2 موان ايكغيك او. ها هما لي كوردوني ديال او سي. اشنو غنستنتج من بعد؟ يعني لابسيس ديال ا بي ايكال لابسيس ديال او سي، و لوردوني ديال ا بي ايكال لوردوني ديال او سي. غنبدا بالطرف اللي فيه المجهول، سيتادير هذا ايكال 1. 5 ايكال اكس او، 5 موان اكس او ايكال 1. اي 2 موان ايكغيك او هذا ايكال موان 2. هذه ايكواسيون موان اكس او ايكال 1 هذه غنجيبو لهنا غتولي موان 5. اي موان ايكغيك او ايكال موان 2. هاد 2 غنجيبو لهنا غتولي موان 2. يعني موان اكس او ايكال موان 4 اي موان ايكغيك او ايكال موان 4. اذا هادو خرجوا لنا بحال بالصدفه. دونك اكس او ايكال هادي غنضربها في موان 1 وهادي في موان 1 غتولي 4 اي ايكغيك او ايكال 4. دونك لي كوردوني ديال لو بوين او هي 4 4. دونك هادو هما لي كوردوني ديال لو بوين او. نمشيو دابا لا كيستيون، واقيلا لا كيستيون la dernière question, je pense. La dernière question nous dit que vérifier que E appartient à la droite D. يعني خاص يكون عندي لي كوردوني ديال E ها هما، خاص تكون عندي شي معلومه على الدي. اشنو عندي على الدي؟ ليكواسيون كارتيزيان. من بعد كنعوض لي كوردوني ديال E في ليكواسيون كارتيزيان ديال الدي. ها هي ليكواسيون كارتيزيان ديال دي غنعوض فيها لي كوردوني ديال او. الا لقينا هنا واحد ليغاليتي صحيحه سيتادير او ابارتيان ا دي. الا لقينا واحد ليغاليتي ما صحيحاش سيتادير او نابارتيان با ا لا دروات دي. اكس شحال باش نعوضو اكس او شحال هي 4 موان شحال ايكغيك ديال او هي 4 ايكالا 4 موان 4 هي 0. دونك هنا عندنا صحيحه. دونك E appartient à la droite D. Par exemple, دابا سالينا يعني هاد الشيء هذا. دابا غندوزو غنعطيكم واحد ليكزومبل. مثلا عندي 3x بلس 2y موان 1 ايكال 0. هذه واحد ليكواسيون كارتيزيان ديال واحد لا دروات نسميها دي باغ اكزومبل. وعندي واحد لو بوين نسميه جي 1 موان 2. اسكو لو بوين جي appartient à la droite دي؟ اشنو غندير؟ غنحط هنا 3 فوا هاد اكس غنعوضها باكس جي شحال هي 1 بلس 2 فوا شحال ايكغيك جي هي موان 2 موان 1 نحط موان 1. دونك هاد 3 بقات، هاد 2 بقات كيما هي، هاد موان 1 بقات كيما هي. عوضنا غير اكس و ايكغيك بديال جي ايكال غنحسب 3 فوا 1 هي 3 بلس 2 فوا موان 2 هي موان 4 موان 1 ايكال 3 moins 4 moins 1 هي moins 5 égale moins 2 différent de 0. نورمالمون ما لقيتش هاد الزيرو هادي. اشنو غنقولو؟ دونك جي n'appartient pas à la droite دي. هذا غير اكزامبل. هنا وكذلك اشنو درنا باش نبينوا ان او appartient à la droite دي؟ انا غنعطيكم من الاول. اذا باش نعرف ان او واش appartient à la droite دي ولا لا، هما قال لك vérifier que appartient c'est-à-dire il appartient. دونك او في بلاصه اكس غندير اكس او ها هي، موان في بلاصه ايكغيك غندير ايكغيك او، سيتادير عوضنا لي كوردوني ديال او في ليكواسيون كارتيزيان ديال دي. ايكال غنحسب اكس او شحال هي 4 موان ايكغيك او شحال هي 4 ايكال شحال ايكال 0. فعلا هنا لقينا ايكال 0. donc E appartient à la droite D. Et voilà pour cet exercice. J'espère que vous avez compris. Donc كنتمنى تعاودوا هذا الاكزرسيس هذا. ولا كانت شي حاجه ما مفهوماش ولا عندكم شي تدخل ولا بغيتو نفهم لكم شي درس ولا كذا، صيفطوا لي في التعليق ومرحبا انا راه الاشاره. دونك سي يو نيكست تايم ان شاء الله.